ليش عم تخبي وشك؟ شيلي الشال عن وشك. قلت لك شيلي الشال. ليش خالي ما عم شيلي الشال عن تردي؟ وشك. لو سمحتي يا خالة ورجينا وشك. رح تشيلي الشال عن وشك ولا لا؟ هلأ ما حدا رح ينقذني، سافيتري ماي مانا هون. خالة شيلي الشال لو سمحتي. عم قلك ورجيني وشك. خالتي عم نقلك ديري وشك ولا رح نتصرف.